الاسئلة ديالكم ونحاولوا نقيس كل شيء باش نعرفوا، لان كلكم vous avez focalisé l'attention على الخروج، على ضربه الجزاء، على الخروج ديال ذاك الشكل ديال سفيان المودن. شي عادي كيوقع، شي عادي. ضربه جزاء كلشي كان عنده رغبة على انه فعلا كاين un classement، كاين باين un classement 1 2 3. Bon, ils étaient les deux joueurs en train de اتفقوا ما اتفقوش، كتبقى دائما داك. ولكن كيف ما كان الحال، كان غادي يكون المشكل هو كانت تسجلات ما تسجلاتش الاصابة اللي غادي يكون عندنا واحد مشكل psychologique غادي ينزل على اللاعبين كاملين. انما الحمد لله، كيف ما كان الحال ça arrive, donc c'est pas un drame, pas un drame, ça arrive. كل لاعب كتكون عنده رغبة انه باش يعطي، يعني يعاود يزيد شي حاجة اضافية بالنسبة للنادي، ديال l'exécution ديال une balle arrêtée comme ça اللي هي ضربه جزاء. فكنعتقد ان اي واحد كيبغي في ذاك الظرف باش، donc انا تفهمت وهذا، وكان لي كلام معاه هذاك باش نردو شيئا ما في الجانب السيكولوجي ديالو باش يبقى في الماتش. انما هو اعتقد خرج من الماتش، فما كان عليا الا انني نخرجو باش ما ne pas payer les pots cassés d'un mental de joueur اللي مشى له le mental. شيء عادي. بالنسبة للمباراة من دون جمهور، فعلا ما كنحسوش بداك، كنقول بانه بحال داك الطعم بدون ملح، لان لا بالنسبة لنا لا بالنسبة للوداد الرياضي، فالجمهور كان غادي يعطي المباراة اللي كنعتقد انها مجملها كانت جميله، كانت مقابله تكتيكية محضه، موازين القوى مختلفة كثيرا، انهم on parle incomparable, mais toujours est-il que اللاعبين كنبغي نشد بحرارة على يديهم، على الالتزام ديالهم، على l'application اللي كانت avec un très haut pourcentage، واللي جعلات على اننا نكونوا سباقين للتسجيل. وكانوا عده فرص كنا نسجلوهم حتى ما قدرناش نقتلوا الماتش، ولكن on jouait contre un ogre. باش ما نبقاش انا كنوزن الامور، الوداد c'est un grand club, c'est une grande équipe. الوداد راه افضل فريق في افريقيا، شي هذاك. اذا فحتى نقطة واحدة فهي شيء ثمينه، وخاصة من الجانب السيكولوجي ديال اللاعبين، وباش يزيدوا يتصابروا، يزيدوا يشتغلوا. والحاجة الاخرى اللي كتعطي شوية واحد الدفء بالنسبة للجميع هو l'intégration de beaucoup de jeunes بالنسبة للحسنيه، لان لاعبين كثار، pour ne pas citer que كتيبه، ممادي، امالي، عده لاعبين، عده. كاين عندنا واحد 10 اللاعبين اللي هما شبان، وبالنسبة لهم اول سنه، اول مرة في حياتهم كيكتشفوا le jeu في le haut niveau ديال les contre qui contre le WAC. Donc Dieu merci, on a couru derrière deux lièvres à la fois. نقطة ثمينة، وأيضا.